في قلب البصرة مهد العلوم والفكر. وفي مطلع القرن الثاني الهجري ولد تيار فكري ثوري سيعرف باسم المعتزلة. لم يكونوا مجرد فرقة دينية، بل حراسا للعقل ومنارة للعدل في زمن الاضطرابات. منذ لحظة ولادتهم تميز المعتزلة بموقفهم الوسطي من قضايا الإيمان. المنزلة بين المنزلتين لم تكن مجرد رأي فقهي، بل كانت تعبيرا عن نظرة شاملة تتجاوز التطرف. وقد كان معظم روادهم من الموالي، مما منحهم منظورا فريدا يجمع بين الأصالة الفكرية والمطالب الاجتماعية. بالنسبة للمعتزلة، العقل لم يكن مجرد أداة للتفكير، بل هو مبدأ أساسي خل المعرفة. حاربوا الخرافات والشعوذة، وسعوا لتأصيل المنهج العلمي في الفكر الإسلامي. آمنوا بأن الإنسان مسؤول عن أفعاله، وليس مجرد دمية في يد القدر، فاتحين بذلك آفاقا واسعة للإبداع والتقدم. كانوا يعرفون بأهل العدل والتوحيد، ودافعوا عن المساواة والعدالة الاجتماعية، ولم يخشوا مواجهة خصوم الإسلام بالحجة والبرهان، حتى وإن كانوا من أبناء جلدتهم. لقد رفعوا الفكر الإسلامي إلى منزلة عالية، وأثروا العقيدة الإسلامية بعمق. لم تكن طريقتهم الثورة المباشرة، بل الترشيد والتنوير. نجح المعتزلة في التسلل إلى دهاليز السلطة العباسية، ومارسوا نفوذا كبيرا عليها. في عهد الخلفاء المستنيرين كالمأمون والمعتصم والواثق، أصبح مذهبهم هو المذهب الرسمي للدولة، وتولى علماؤهم المناصب القيادية، مما سمح لهم بتطبيق رؤاهم الإصلاحية. لقد سعوا لتوجيه سياسة الدولة بما يخدم مبادئهم في العدل والعقلانية، ودعموا المعارضة العلوية التي كانت تسعى للعدالة. كانوا المثقفين الذين استخدموا الفكر سبيلا لتقويم المجتمع. لكن هذا العصر الذهبي لم يدم طويلا. في عهد الخليفة المتوكل تغيرت الأوضاع. تعرض المعتزلة لمحنة شديدة، حيث صودرت كتبهم وأحرقت، واضطهد شيوخهم بأقصى الطرق. هذه المحنة أدت إلى تدهور أحوالهم، وتصدع تنظيمهم، وانقسامهم إلى جماعات متناحرة. رغم محاولاتهم للعودة والتقرب من السلاطين الجدد، تضاءل دور المعتزلة تدريجيا لكن إرثهم الفكري ظل شامخا، تاركين بصمة لا تمحى في تاريخ الفكر الإسلامي. رحلة المعتزلة هي قصة عن قوة العقل، وشجاعة الفكر، والسعي الدائم للعدالة. لقد كانوا منارة أضاءت دروب الحضارة الإسلامية، ولا يزال إرثهم يتردد صداه في كل عصر. فماذا نتعلم من قصة المعتزلة في زمننا؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. شاركونا آراءكم في التعليقات. ما هو أكثر مبدأ للمعتزلة أثار اهتمامكم؟